بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه القصيدة للشاعر علوي بن عبد الله بن جرادان، وهي تعبر عن نفسها. يقول: القحاطين ساس المجد طول السنين، أهلهم والكرم والجود متعاقده، منهم واحد في القسم يسوى 40، قال لي وش علومك؟ قلت له واهده، وانت يا لجودي بالله قل لي منين؟ قال أنا من قبيلة في العرب سايده. قلت أجل من بني قحطان أسود العرين، أنت من قمة الأخلاق له عايدة، أنت من قمة الأخلاق له عايدة، ومنهم بندر بن دبيس قولوا نعمين، للشرف للوفاء للطول أنا عاهده، وضابط البحث جاني والجنود الاثنين، بالملابس هدايا العيد متواجدة، ليلة العيد قالوا لي من العايدين، مير ما قلطوا عندي على المايده، واتركوني لحالي في المكان الامين، فيه فرش مريح وغرفة باردة، في الجناح المرقم English 15، غرفتي رقم 6 على الغرف رايده، كل شي زين زادوني على الزين زين، فضل ربي وحرص الدولة الراشدة، والله اني بخير رغم اني سجين، والله اني بخير رغم اني سجين، والزيارات كل اسبوع متزايده، سجل الشيخ ابو العيد اول الزايرين، سعفه الشيخ بن كعوات ومسانده، يوم جاني سلام الشيخ صالح عكين، ابرد القلب وطفى ناره الواقده، بعدهم زاوروني الاربعة الاقربين، ريتهم جابوا المرنوم ابا شاهده، ريتهم جابوا المرنوم ابا شاهده، وجمع السعف تاليهم مع الاولين، زاوروني ولو الاسفار متباعدة، كانهم غيث من عالي السما نازلين، غيث رحمه وبراقه سبق راعده، ودي الرب يا تاني بعجل سمين، اذبحه للطروش الفزعه الوافدة، الكرامة لهم والغم للحاسدين، اتربي العيون الفاله الحاسده، اشهد ان المواقف صنعت الغانمين، وش يقول؟ اشهد ان المواقف صنعت الغانمين، وان بعض المواقف منها فايده، عرفتني اليسار وعرفتني اليمين، وعرفتني النفوس الشينه الحاقده، يلا انك على الدنيا الدنية تعين، انت من ينصف المظلوم ويساعده، انصف الشايب اللي يزهمك كل حين، وانتقم له من اهل الشغلة الكايده، شايب طاعن في السن عنده يقين، بالقضاء والقدر والساعة الواحدة، يعرف ان كل شي مكتوب فوق الجبين، الشقا والسعادة كلها وارده، شاعر البدو عنده منهم شاهدين، يشهد الله والبل والغنم شاهده، اني انسان ما اتعامل مع المجرمين، لا سياسي ولا لي دخل في القاعدة، جيت من مرخه العوجة مع النازحين، ابتغي فضل من ربي وما وعده، قاصد الديرة اللي تكرم الوافدين، من جميع الدول فيها بشر وافده، ديرة الخير فضلها ارحم الراحمين، مهبط الوحي جاك العلم يا جاحده، طال عمر الملك سلمان ومحمدين، طالت اعمارهم وايامهم زايدة، آل عبد العزيز وقدوة المسلمين، يخدمون الحرم للركع الساجده، من نصادارهم ما رد صفر اليدين، ومن غزاهم يشوف الصعده الصاعدة، بيت عبد الملك كامل وقصر الحسين، دمروا كل شي للشله الفاسدة، يلا انصر عيال الشيبة المخلصين، للوطن للعرب للدين متعاضده، ينصرون الضعيف ويفرحون الحزين، كم دول كم قبائل جاتهم شارده، يلا استر علينا وارحم الوالدين واغفر الذنب للوالد وللوالده. وسلامتكم. صح لسانك، يستاهلون.